1 2 3 viva l'Algérie. 1 2 3 viva l'Algérie. السلام عليكم les frères, إن شاء الله l'Algérie va nous faire plaisir en Coupe du Monde 2014. إن شاء الله ils passent le premier tour. Je viens de Chivar et إن شاء الله qu'ils gagnent l'Algérie, إن شاء الله qu'ils gagnent 4-0. On est très contents, رانا فرحانين، ان شاء الله يربحوا علينا ونربحوا عليهم. 1 2 3 viva l'Algérie. رانا جايين من la Hollande حتى لهنا شقينا باش نشوفوا l'Algérie. ان شاء الله اليوم تربح وان شاء الله نروحوا للبرازيل بالهنا والفرح ان شاء الله. الجاليه راهي بقوه هنايا حاضره، وان شاء الله نربحوا، وان شاء الله نتكاليفوا deuxième tour في la Coupe du Monde. نطلبوا منهم ان شاء الله يشرفونا. احنا جينا بلوط اليوم باش نحيوا المنتخب الوطني، وان شاء الله يروح لبعيد في la Coupe du Monde ويروحوا لل deuxième tour ان شاء الله. تحيا الجزائر من الحدود الحدود، وان شاء الله ce soir نربحوا ذاك ال match amical، وان شاء الله نروحوا بعيد في la Coupe du Monde. 1 2 3 viva l'Algérie. السلام عليكم، ان شاء الله نتمنى الفريق الوطني الجزائري النصر ان شاء الله وتاهل الدور الثاني وحتى الثالث ان شاء الله.